مرحبا فيكم، معكم أمين التاجر. اليوم حبيت أتكلم عن موضوع كتعقيب على حلقة الكلاود اللي تكلمنا عنها في السابق عن موضوع أمازون ويب سيرفيسز، والموضوع اللي اليوم بالخصوص بتكلم عنه يسمونه الكاشينج أو موضوع السي-دي-إنز. يمكن من الأسامي تحسون إن شغلات وايد أدفانسد لحد معين أدفانسد، لكن فهمهم جدا بسيط، فخلونا شوي نفهم هاي السالفة. إذا أنت يوزر وبدش على موقع معين، شلون يشتغل الإنترنت؟ الإنترنت مجرد شبكة حق شبكات كثيرة. فمثلا إذا أنا قاعد في البحرين على أساس إني أدش موقع google.com فرضا أو facebook.com، لازم أمر على الشركة اللي توفر لي الإنترنت، سواء يعني عندنا شركات في البحرين وايد ما نبي نسوي لهم دعاية، زين، نروح حق الشركة ذي، والشركة ذي نفسها متصلة بشركة اتصالات ثانية سواء داخل البحرين أو حتى برا البحرين، وهذا النمط يواصل لما احنا نوصل عن طريق مثل ما يسمونهم الانترنت هاي ويز الكبار، اللي هم كأنهم نفس الشوارع العودة او الخطوط جدا ثقيلة اللي بين الدول وبين القارات، لما يوصل الكونكشن مالي من البحرين يطلع من دائرة لدائرة لدائرة لما يوصل حق امريكا فرضا، حق سيرفرز مال جوجل اذا كنا احنا في امريكا. طبعا هذه التفكير اللي يعتبر بدائي او هاي اللي كان في السابق، لكن الحين بسبب ان الانترنت صار فيه وايد اكسشينج حق موضوع الانفورميشن، و24 ساعه لازم يطرشون ويستقبلون معلومات، ما صار يسعي هاي الموضوع. فالشركات العود احتاجت ان هي تغير الستايل مالها، قاموا يبون شغله يسمونها الكاشنج. طبعا موضوع الكاشنج اللي هو كأنك انت تخزن نسخه حق وقت مؤقت بدل ما تخلي اليوزر يسوي له داونلود، نقدر نطبقها على عده مراحل. فخلوني ابدي من البسيط للموضوع المعقد. اذا انت تدش موقع معين، خل تخيل فرضا دشيت البلوج مال امين، اذا دشيت البلوج انت صدق قاعد تتكلم مع السيرفر مالي اللي عليه البلوج مالي، لكن شو يصير؟ انت مو كل مره تدش على البلوج انا قاعد اسلم لك نفس الملفات. انا عندي صور على البلوج مالي، عندي ملفات وايد، اذا بدشون وانصحكم تدشون، زين، في وايد صور وفي فيديوهات. مو معقوله السيرفر مالي 24 ساعه بيقعد يسلم نفس الملف حق نفس اليوزر. فشي يسوي الموقع؟ الموقع في حركه وايد ذكيه ان يتفاهم مع المتصفح مالك، يقول له شوف انا بعطيك ذي الفيديو او بعطيك ذي الصوره، بس خش عندك مثلا اسبوع او خش عندك 3 ايام. هذه السالفه اللي يسمونها الكاشنج. يمكن مرت عليكم اذا واحد يقول لك والله انا دشيت الموقع بس ما طلعت لي الشغله، يقوم يقول لك سوي ريفرش. اذا تسوي ريفرش بالقوه انك تطلب من السيرفر اوكي طرش لي الموقع مره ثانيه، بغض النظر انت كم مره قلت لي كم يوم خش عندك المحتوى. فهذا الكاشنج يتطبق على ليفل البراوزر مثلا او المتصفح اللي عندنا. نقدر بعد نزيد الموضوع بطريقه ان نحط شغله يسمونها CDN Content Delivery Network. معظم شركات الكلاود عندهم هذا السيرفيس، والفكره منها جدا بسيطه. ان بدال ما ان انت تاخذ ملفاتك وتخليها في السيرفرز مالينك، لان للمعلوميه كل ما اي شخص ينزل هاي الملفات او يدش الموقع مالك، والموقع مالك يحتاج انه هو يسلم هذه الملفات حق كمبيوترات الاجهزه، ترى قاعد يكلفك مبلغ عود. المبلغ ينصرف على سالفه الباندوث. زين، سالفه الCDN شو تسوي؟ الشركات مالت الكلاود تقول لك شوف قول لي الملفات اللي تهمك، او عطني اللوكيشنز او الURLs المعينه داخل الموقع مالك، والملفات اللي تجي عن طريق هذا الموقع بسيفها عندي انا على المحلات اللي عندي والسيرفرات العوده على كوكب الارض، وبعدين اليوزر مالك سواء كان في البحرين، كان في المانيا، كان في امريكا، بنعطيه هذا المحتوى بدون ما يجي من السيرفر مالك، بيجي من سيرفراتنا احنا، لان احنا عندنا كوبي فريش من المحتوى مالك. فهذا وين يخدمني؟ هذا يخدمني اول شيء ان المحتوى يجي لك بشكل جدا سريع. السيرفر مالك اذا كان دايخ مثلا ما تجي من البيانات، بتجي من السيرفرات مالت جوجل، سيرفرات امازون، سيرفرات مايكروسوفت اللي تخدم ذا الموضوع بشكل جدا فظيع وسريع. وفي نفس الوقت اللود ما يصير عليك، الترافيك ما يجي حق السيرفر مالك، يجي حق الCDN سيرفرات مايكروسوفت وهذا الجماعه، فهم مسؤوليتهم يتحملون اذا السيرفر شغال او في مشاكل. انزين، واهم شيء يعني بشكل مادي انت ما راح تصرف وايد، لان مو كل من قاعد يتكلم مع السيرفر مالك. معظم الوقت الCDN هو اللي راح يتكلم مع السيرفر مالك شخصيا، كأنك تحط حارس قدام الباب. اذا واحد بيتكلم ويا المكتب يكلم الحارس اول، يمكن الحارس يقدر يرد عليك بدون ما يكلم المدير ماله. فهذه هي فكره الكاشنج. طبعا نقدر نتعمق فيها زياده، بس حبيت ان انا اوصل لكم اهميه موضوع الكاشنج وليش لازم تعرفونه. فنشوفكم الحلقه الجايه.